السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم حبايبي؟ تعالوا بقى النهارده نعمل مع بعض شوية ملوخية خضراء بس روعة. ادي غسلنا الملوخية بتاعتنا ونبتدي بقى هنخلطها دلوقتي. ومعانا هنا الفرخة تبلناها ببصلة بفلفل وشوية ملح، وهنسيبها ساعة في التتبيلة والمية بتاعتنا تغلي. هنحط الفرخة في المية وهنسيبها بقى تستوي مع بعضها كده. تظبطي بقى شوية حبهان مع الملح بتاعك وتبقى معاكي احسن شوربة. هنبتدي بقى هنا نعمل شوية رز بشعرية. معنا الحلة بتاعتنا حاطين فيها شوية زيت محترمين مع معلقتين سمنة، وده الشعرية هنبتدي نحمر فيها. الفراخ لما بنتبلها بالبصلة، يعني تقطعي البصلة بتاعتك كده مكعبات كبيرة، وهتفركيها بقى بشوية فلفل أسمر، يعني معلقة فلفل أسمر صغيرة وشوية معلقة ملح مثلا أبيض. تفركيها جامد قوي وبعد كده تتبلي بيها الفرخة بتاعتك وتسيبيها حوالي ساعة وتبتدي بعد كده تشتغلي بيها بقى. عايزة أقولك إن هي بتخلي يعني طعم الشوربة وريحتها حاجة يعني بجد عالية وجميلة جدا، وبالذات بقى لما تكوني هتشتغلي بيها الشوربة بملوخية خضراء. كده بقى الشعرية بتاعتنا اتحمرت، نزلنا عليها بالرز بتاعنا المصري. هتشوحي بقى الرز كده شوية لحد ما تلاقيه ابتدى يعني يبقى ناشف كده ويعمل صوت في الحلة وانتي بتقلبي. تمام، هنبتدي بقى نسقي الرز بتاعنا. صفي بس الشوربة كده من البصل. تمام، وده الملوخية كمان جاهزة. هنا بقى ده طلب مفاجئ، فتة. فهنعمل بقى الدقة بتاعة الفتة. معانا توم، معلقة سمنة كبيرة، هتحمري فيها التومية وبعد كده هتطشيها بشوية خل. بالظبط كده. هننزل عليها بقى بالصلصة للطماطم زي الفل. بنحط لها بقى ربع معلقة سكر صغيرة ونغطي عليها. تظبطي الملح بتاعك مع معلقة فلفل، معلقة ربع أو أقل من ربع معلقة كمون. الكلام ده للصلصة بتاعة الفتة. هذا الشوربة بتاعتنا يا حبايبي بتاعة الملوخية، صفيناها من البصل، حطينا فيها معلقة توم، تاخد غلوتين كده بمعلقة التوم وبعد كده هتنزلي عليها بالملوخية بتاعتك. عايزة بقى تضربيها في الكبة الملوخية براحتك، بس انا بصراحة ما جربتهاش في الكبة، ما بحبهاش يعني، فبحب اخلطها بالمخرطة عادي كده. اول ما تاخد بقى قلبتين، تمام، هتشيلي بقى الرغاوي بتاعتها اللي هي اللي بتبقى بيضة كده. انا هنا بس بفككها الاول. المضرب اسهل واسرع بصراحة. هنشيل بس الريم الابيض ده وكده يبقى معانا ملوخيتنا جاهزة. نبتدي نعمل ليها الطشة بتاعتها. ما شاء الله، ملوخية ولا اروع. اكل سهلة وبسيطة وسريعة. الطشة بقى بتاعت الملوخية، معانا هنا معلقتين سمنة. اول ما تسخن السمنة بتاعتك كده بنزل عليها بالكزبرة، كزبرة مطحونة. تمام، تاخد بس السخونية بتاعت السمنة كده ريحتها تبقى جميلة. هتنزلي بقى بالتومية، حمر التومة ويبقى كده الطشة بتاعتك جاهزة. يا ريت اللي معانا لحد هنا ما ينساش لايك واشتراك عشان خاطر الملوخية الجميلة دي. ما شاء الله. قلبيها بقى، تقلبي الملوخية بتاعتك كويس. وده ملوخيتك جاهزة. البنات الصغيرين بقى اللي بيحبوا يصرخوا جنب الطشة يجوا هنا. وهنا معانا يا حبايبي فتة.
عايزة تحمصي العيش في معلقة سمنة براحتك، عايزة تحمصيه في فرن البوتاجاز كده من غير دهون هيبقى زي الفل برضو. وده الرز بتاعنا. طبعا انا بحب الفتة بصراحة، الرز بتاعي يبقى ابيض، بس هنا طلبوا الفتة بعد ما الرز اتعمل. وكده اكلتنا جاهزة ما شاء الله. وده الفراخ بتاعتنا كمان حمرناها فيجيتار. بناتي الحلوين بقى الصغيرين يتشجعوا بقى ويدخلوا المطبخ يجربوا كده. ربنا يصلح حالكم يا رب يوفقكم. سهلة وبسيطة. في رعاية الله حبايب قلبي. السلام عليكم.